طيبة. بتجنن. ايه انت ام اخبار، عمين بدك تلاقي اليوم كمان؟ دكتور عردبيل جوزها لفدوى. شو بك؟ بتعرفي شو صار فيه؟ لا. يا حرام يا حرام، ما هو حكيم. قشطوه هي تبع شو؟ اللي بيعلقوها رخصة، رخصة، رخصة. وبدهم يشحطوه من هيدي تبع الجمعية اللي بيعملوها الحكماء. شو جمعية؟ نقابة، نقابة. لك ايه حرام، خلص ما عاد بدهم اياه. يا حرام، طب ليه بقى؟ كمان شو عم يعمل سكس مع وحدة من المرضى تبعه. لحظة، لشو دكتور شو؟ طبيب بيطري. بيطري؟